التربوية يعد بمثابة استفزاز للشعب الجزائري. وأوضح ذويبي خلال أشغال الملتقى التأسيسي لأكاديمية رواد النهضة أن القائمين على قطاع التربية في بلادنا يشجعون على تدريس اللغة الفرنسية بدل اللغة الإنجليزية التي تدرس بها كل العلوم. إصلاحات أقل ما يقال أنها استفزازية للشعب الجزائري. نستغرب إصلاح المنظومة التربوية بشكل سري. قلنا أن العالم كله اليوم يستعمل في المجال البحث العلمي والتكنولوجي وكل الاختصاصات اللغة الإنجليزية، وإحنا ما زلنا متشبثين بالفرنسية. هي خدمة لمن جاءوا إلى الجزائر يستنجدون بإنقاذ الفرنكوفونية. الفرنكوفونية في العالم كله تتقلص وتكاد تزول، ونحن نقدم لها هذه الخدمة بالمجان. على الأقل كان الجزائر نالت مصالح من هذه الجهة كي تقدم هذه الخدمة، معليش.